السلام عليكم. النهارده هقول لك ازاي تلبسي نقاب التاندا بثلاث طرق. يعني انت لو ما عندكيش غيره هتستخدمي اكنه ماليزيا، هتلبسيه كتاندا عادي بشكل عادي خالص، وهتلبسيه بشكل ثالث. كملوا معايا الفيديو. لو اول مره تشوفي قناتي يا ريت تعملوا اشتراك للقناه وتعملوا لايك للفيديو ده لو عجبكم. وتعالوا بقى نشوف الطرق بتاع النقاب التاندا. اهو نقاب التاندا العادي هنلبسه دلوقتي بالطريقه التقليديه العاديه خالص. كده وهتظبطي بقى ايه، تظبطي شكله كده من عند العين. ومهم قوي ان انت تحطي في التاندا دبابيس من هنا، لان انت لو راكبه عربيه او في هوا جامد بتطير. ولو مش لابسه حاجه، يعني انا عشان لابسه نقاب من تحتيه، لكن لو مش لابسه نقاب طبعا من تحتيه بتلاقي حواجبك بانت وبيبقى شكله رخم جدا. فثبتيه الدبوس من هنا. ده اول شكل عادي خالص. هنلبسه بطريقه تانية اللي هي كنت عاملاها قبل كده في فيديو. ترفعيه من هنا كده، تحطي دبوس اهو، بيديك الشكل ده. ده شكله بيبقى حلو جدا وعلى حسب، دي بتليق على ناس ودي بتليق على ناس. وفي ناس زي مثلا ممكن تلبسها بالطريقتين، يعني انا بلبسه كده وكده عادي. الشكلين بحسهم بيبقوا حلوين على حسب مزاجي. طيب بقى لو انا عايزه بقى البسه ماليزي، انا مثلا ما عنديش نقاب ماليزي او اللي هو باستك يعني، او مثلا حصل اي حاجه اتقطع مش عارفه ايه، وسخ مثلا مش لاقياه وعايزه انزل، هتعملي ايه؟ هتلبسيه برضو اهو اهو عادي خالص. تمسكي دول بدبابيس، دبوس من هنا ودبوس من هنا عشان يبقى ماسك على راسك. هتجيبي البونيه اللي احنا بنلبسه اللي هو الناشف ده، اهو تمام واضح. الخمار اللي هتلبسيه برضو اهو. بس هتلف بقى الخمار عادي جدا، ولا هيبقى باين اي حاجه، ولا هيبقى باين ان هو نقاب تندا ولا اي حاجه. هو اكنه ماليزي بالظبط، والتندا بتاعته اكنها الشريطه اهي مداريه حواجبك ومفيش اي مشكله. يعني انتي مثلا كمان ده بينفع كمان في ايه، لو انتي مسافره، لو انتي رايحه مثلا يومين في حته او رايحه مصيف او كده وعايزه تشكلي وعايزه تغيري، عايزه يبقى معاكي اكنك معاكي كذا نقاب، فهو انتي ممكن تبقي واخده بس التندا، بس هتلبسيه بكذا طريقه. يعني مش هيبقى نفس الشكل. لو عايزه تصوري كذا صوره او حاجه مش هيبقى نفس الشكل، مش هيبقى كله اسطمبه واحده، لا انتي واخده نقاب واحد بس هتلبسيه بكذا طريقه. يا رب الفيديو يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.